السلام عليكم، معكم عبد الكريم السائل من إقليم آسفي جماعة أيمير. أنا كنهضر على قبل الطريق اللي حبسوا لي ديك المرة باللي كنت درت واحد لقاء صحفي، كنت هضرت على الطريق اللي حبسوا لي. كنهود من السيتيرنا ديال الماء، حبسوني منها، ما خلاوش ليا منين نهود السيتيرنا، وانا في امس حاجة الى الطريق. ما عنديش انا الطريق كاع، وكنهضر انا على قبل الطريق باش نستافد من الطريق. كنوض النائب الرئيس كيبدا كيعاير فيا، وانا هادشي كامل قبل ما ينوض النائب الرئيس كنت هضرت مع داب الجمعية ديال جمعية الدوار عندنا، كنت هضرت معاه، قلت ليه انا الطريق اللي حبستو ليا والماء والضو اللي قطعتو عليا، طاقة ديال الماء مهود الدار والضو قطعتو عليا 3 ايام. بدا كيعاير فيا هوايا. مشيت قدمت شكاية للقائد ولا آخرين، بعد الشكايات هما عاد اللي كنديرو نوريكم الشكايات. ناض داك الرئيس، النائب الرئيس أول ناض بدا كيعاير فيا، وهو تهجم عليا، هو الدار تهجم عليا والدار أنا والوالدة، ضرب الوالدة على وجهها. شديت معاه، بديت نقطر في الهضرة ويعاير فيا، ضربني وأنا باقي الله داير في ومضروب عليه جنبي. ما كنت معاه، مع مهودين معاه جوج دراري من عندي، واحد من العم ديالو وواحد من السيد ديالو، هاودو الكاتب تهجموا عليا والدار ديالي. مشيت دفعت شكاية عند الوكيل المالي، دفعت الوكيل، سمعوا ال gendarme، دفعت ال gendarme شي ديال التهجم ديال الدار اللي هو تهجم عليا فيها. ودابا كيحاولوا باش كيهدوني باش يصيفطوني للحبس، يديروا قال لي غندير لك شي plan ونصيفطو بالحبس. كنقول لهم انا اللي بغيتو ديروا ديروا، انا عطوني حقه والقانون ياخذ لي حقه، واللي بغيتو ديروا ديروا، انا كنتحمل جميع العواقب ديال اي حاجه. الا كنت انا كذاب نتعاقب على اي حاجه. قال لي هو ناض كيعاير وهذا، قلت القانون راه كنت كدير كذا القانون وهذا. قلت صافي، مشيت بعد التاكسي طوموبيل ديال الجماعة، وهذاك عندو الطوموبيل ديالو، كيتلاقاو معايا في ال chantier، كيبقاو يضربوني به الطوموبيل. هذاك عندو الطوموبيل ديال الجماعة كيحاول يضربني بيها، والآخر عندو الطوموبيل ديالو، ها خوتو كيبداو يعايرو هذاك. حتى انا بقيت قلت تفرج على البطلة ال chantier ولا هذاك على قبل باش ما يحاولش يضربني في الطوموبيل ديال الجماعة. كامل كنطلب يعني جميع المسؤولين وكلشي باش يوقفوا معايا في هادشي وهاد الخوارق اللي كيديروا هاد الناس وفتحوا لي طريق. انا كنقول ماشي حاجة ما كنعاود كنعاود مع كنستافد منها انا فقط، وكنطلب حتى حاجة من عند شي واحد من يمكن. كانت هما التاريخ ديالي كندفع القائد، القائد ما كيبغيش من عندي في شهر 4، بعد القيد مشيت من عندي الشكاية ديال حكاية هادي ديال رئيس الجمعية باش قائد العامل، وهادي ديال المحكمة هادي فيها تهجم جا إلى رئيس الجمعية مع 10 ديال الليل عارفها، وجا بدا كيشبع في السبان المعيار، خرج السبان المعيار، خرج وبعد ال gendarme كيجي عند المحكمة كلشي خرجوا فيديو، خرجوا تصاور ديال الفيسبوك والدعاية ديال الفيسبوك مع 12 بعد 12 الليل نهار الحد. نهار الحد راه كلشي عارف، راه نهار الحد ما كيكون تا واحد كيخرج يبيع كيفوت مع راسو. راه كنكون نهار الحد مع الليل، راه كلشي يعرف علاش نهار الحد مع الليل جا بدا كيعاير فيا هو. كلشي عارفو، راه كان في حالة الشكر هذيك النهار. أي واحد تقول لي نهار الحد مع 10 ديال الليل حتى 12 ديال الليل كيجي يبدا يعاير شي واحد، كتعرف انت اش كان داير. يعني هو مالو ما جا السيمانة كامل، جاب الخصوص يوم الحد. على داك الشيء ولا كيتلقى ليا الاخر بالطوموبيل كيبغي يضربني بالطوموبيل. هادشي كامل على قبل كنهضر على الطريق، كنطالب بالحقوق ديالي كي جميع المواطنين اللي من الدوار وهادي. انا كنطلب بالطريق من تم ايوا كيسمع فيا يفتح ليا الطريق ويوقف هادشي كامل اللي كيدير هاد السيد. والله يعاوننا وعاونوا. انا ما باغي حتى حاجة من عند شي واحد اللي يمشي ولا من عند شي جميع. انا الحمد لله خدام، كنخدم ضروري مع الناس، كنخدم معاهم، كندبر على ناري وكنمشي معاه مع المغرب. هو كيستغل الطوموبيل ديال الجماعة باش يضربني بها وهي كنكون فاش كيكون في ايدي، كيحاول باش يبغي يدخل ليا الطوموبيل، كيشوف فيها التليفون، كيعرفني راه غادي نكون كنمشي ديال فيه، وهذا وما كيبغيش يدير، كيدير براسو ما شايف ملي كنكون محيد التليفون من ايدي، كيتم شي واعدني بالطوموبيل حتى كنهرب من الشانطة الروبلي. كنطالب من المسؤولين يوقفوا هذا الشيء اللي توقع ويديروا فتحوا لي الطريق من نعاود ال citerne ديال الماء. هذا هو الطلب ديالي. دابا انا كنحمل جميع المسؤولية ديال السيارة اللي عاطيها وكيحاول يضربني بيها في الطريق، ولا كنكون جنب ال chantier ولا في شي دورة ما كاينش كاميرات ولا ما تليفون، كيحاول باش يضربني. انا كنطالب من الجماعة باش توقف هادشي اللي كيدير هاد الشخص، وكنطالب من الجماعة تفتح لي طريق. انا محتاج طريق. الى انا كنقول لكم محتاج طريق على الماء، اما على الا مرضت ولا طحت ولا شي حاجة راه مشيت منين تهود l'ambulance تهز انا من تم وسط الحجر. انا كنطالب ليهم غير طريق الماء. كلشي بدا كيعاير فيا وكيدي قيس ولا النائب الاول ديال الري، ما كاين السبان والتهديد، كيقول لك الا ما مشيتي سكتي وهادي خدي سوق راسك، غنديرو لك plan ونصيفطوك للحبس. انا مبقاش كنعس، وليت كنعس حتى الصباح، كنبقى فايق برا مريح حاضي ملي يجوا يلوحوا لي شي حاجة بالخيمه ويعيطوا الدار. هادشي كامل على قبل الخلع. كنبات فايق وكنعس مع 5 د الصباح، ملي كتنوض الوالدة ديالي كتخرج النعجات وتدور حدا الخيمه، عاد كنعس انا وكنطلع مع 12، مع 12 كنطلع على الطولوري، كنخدم معاه نص نهار ديال العشية حتى المغرب، كندبر على نهاري وكنهود مع المغرب. صافي، نفس الديكور كيتعاود من شهر 4، وانا نفس الديكور باقا لدرك. اي واحد سولتيه عليا الدوار يقول لك هاد السيد ما كيطلع حتى 12:30 من الدار ديالي. علاش؟ كنكون الصباح عاد كنعس، الناس ناعسه مع الليل وانا ناعس حتى الصباح باش نرد البيت. اخر كلمة، اي واحد مسؤول وكيدير، بغيتو انا يوقف معايا ويدير يشوف هادشي اللي كيوقع في جماعة هي اقليم اسف. كنت تغريدة على الاستقبال والتسلط.